برونتو اف ام. برونتو اف ام، صوتك سابق بخطوة. يا مساء الفل، معاكم أمنية أشرف وحلقة جديدة من برنامج ما عندكش فكرة على راديو برونتو اف ام. اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن ازاي نعمل حدود، وده اللي هنعرفه مع دكتورة رشا منوروني. ده نورك حبيبتي. كنت سمعت ان في الأول الشخص بيحاول يصيب حدودي، وبعدين يشوف هل أنا هستجيب للإصابة دي ولا لأ، وبعدين يحاول يكسر حدودي. تفتكري الكلام ده صح؟ كلامك صح جدا، وعشان كده لازم أرمم حدودي باستمرار وعبر عن ده بحزم ولطف ولغة جسد واضحة مع التكرار، لأن زي ما قلنا الشخص اللي عايز يكسر حدودي أو يخترقها مش هيقبل ده بسهولة. الحدود بتتبني في 3 خطوات: establish, maintain and respect، يعني عبر، حافظ، احترم. أول حاجة أعبر عن إيه؟ عن احتياجاتي، إيه اللي أنا عايزه، إيه اللي مش عايزه. لما أقول لأ أقولها بطريقة واضحة وصريحة وهادية، تكون طريقة فريندلي ما فيهاش عنف، بلغة جسد واثقة ونبرة صوت معتدلة، مع تواصل بصري وبدون ما أعتذر أو أبرر تصرفاتي، لأني في الحقيقة أنا بطلب حق من حقوقي. طبعا يا دكتورة رشا، انتي عارفة قد ايه الناس بتحط مناخيرها في حياة كل الناس. يعني مثلا واحدة تسأل واحدة تقول لها هو انتي ما اتجوزتيش ليه لحد دلوقتي؟ أو حد يسأل زميله هو انت بتاخد بونص كام؟ أو حتى عرسان جداد يتسألوا هو انتوا ليه لسه ما خلفتوش لحد دلوقتي؟ تفتكري نرد نقول ايه وما نجرحش اللي قدامنا؟ أبسط رد وأسهل رد: لسه ما حصلش نصيب. وبعدين ليه حضرتك أو حضرتك بتسأل أو بتسألي السؤال ده؟ أنا مبسوطة كده أو أنا مبسوط كده. أهم حاجة إني لما أرد بنبرة هادية وواثقة، وعيني يكون باصة في عين اللي قدامي، عشان الرسالة اللي أنا عايزها توصل صح. طيب جميل قوي، دي الخطوة الأولى عرفناها، عبر. طب والخطوة التانية حافظ، بمعنى إيه بقى؟ بمعنى إن ممكن اللي قدامي يطنش كلامي أو ينساه أو يقولي ده أنا كنت بهزر مثلا. يعني لو حد بيهزر معايا بالإيد وأنا ما بحبش الطريقة دي في الهزار، هنا بقى يجي دوري إنه كل ما اللي قدامي يعمل إصابة لحدودي أنا أقرر وأوضح وأنبه وأرمم حدودي. طيب لو فضلت أكرر وأنبه وبرضه اللي قدامي مصر يكسر حدوده معايا، هنا بقى لازم أكون حاسمة جدا وأفهمه إني قررت كذا مرة إن السلوك ده مضايقني وإنت مصمم عليه، فلو إنت مصمم على التعامل بالأسلوب ده فأنا مش هعرف أتعامل معاك تاني. وأوضح إني بحترم حدود الآخرين وأحب أتعامل زي ما بعاملهم. فمثلا زي ما أنا ما بقبلش حد يعلي صوته عليا أو يهزر معايا بالإيد، فأنا كمان ما بعملش كده مع حد. ودي آخر خطوة وهي الريسبكت. وبكده عرفنا إزاي نحط حدود واضحة من خلال 3 خطوات سهلين قوي: عبر، حافظ، احترم. كنتوا معايا أمنية أشرف، استنوني في حلقة جديدة من برنامج ما عندكش فكرة على راديو برونتو اف ام.